مو محرج، بس انت انا اعتقد راسا راح تجاوبه. اقول لك منو اكثر واحد من اصدقائك بخيل؟ طبعا اصدقائك من نجوم الوسط. باع هسه راح مخك الواحد راسا، صح لو لا؟ صح. بالمناسبة كل الوسط الفني يعرفني، أنا ما أمشي لا ويا البخيل ولا ويا الكذاب. زين، أكو بالوسط الفني بخيل؟ اجى ببالك هسه من نسأل؟ طبعا. زين، تكتب اسمه هنا بس إلي؟ أبد. بس اسمه. لا صعب، هذا صعب. أبد، مو كلش أكره البخيل. حلو. هو ما ينحب والله ما ينحب. لا لا، ولا تبسطوا أيديكم كل البسط ولا تجعلوها مغلولة إلى الأعناق، يعني لازم أبسط. زين، عندي ناس مو للأعناق، راجع لي ورا. ملاكم. زين يعني. هذا الشخص تحدث عليه مو ملاكم، خال حنة ما يفتح صار ضيفنا في يوم من الايام، كان ضيفنا. لا رحمه على والديك، شنو الاحراجات هاي؟ لا انا عبالي سهل. لا عاد هو مو، لا مو واحد.